انت انسان حقيقي لو ذكاء اصطناعي؟ أني ذكاء اصطناعي مصمم حتى أساعدك بالأشياء اللي تحتاجها. شنو اللي خلاك تفكر بهذا السؤال؟ لانه لهجتك العراقية كأنها انسان حقيقي. أي أفهم، الحمد لله أنه اللهجة عجبتك. الذكاء الاصطناعي ممكن يتعلم ويتكلم بأنواع مختلفة من اللهجات. شنو رأيك؟ متخيلين وين وصلنا بالتطور؟ انه الذكاء الاصطناعي يقعد يسولف وياك باللهجة العراقية العامة. طبعا هذا ChatGPT 4o اللي مدفوع، هذا اللي جربناه احنا هسه نسخة تجريبية مو مدفوع، مجانا، ينطيك اعتقد 10 دقائق تقعد تسولف وياه. مجرد انه تضغط على هاي وتقول له الله يساعدك اريد احكي وياك باللغة العراقية او باللهجة العراقية، ممكن؟ أكيد ممكن. شتريد نحكي؟ اريدك تحكي لي على موضوع ولا لكن مختصر بجملة واحدة، وين وصلنا بالتطور اليوم؟ باختصار.